متابعين صفحة بوصلاكس، عواشر مباركة ان شاء الله. نتمنى كنتكونوا كدوزوا احسن الايام ورمضان كريم مسبقا ان شاء الله. فهذا ال reel ان شاء الله غيكون حول تقديم قناة اليوتيوب للمراجعه. هاد القناة غتكون ديال السيدة اللي كانت مؤخرا حطيتها في ال reel اللي فات، ال client ديالنا اللي حققنا لها الشروط. Alors هذه ال page ديالنا بوستلاكس غنية عن التعريف. Alors بتاريخ اليوم نهار 12 شهر 2 مع الساعة 9:45. Alors هذه هي la chaîne ديال السيدة اللي قلت لكم، سميتها بسمه. Alors الان غادي نمشيو لبلاصه earn. من بعد ما هاد السويع اللي تحققوا الشروط غادي نوركو la chaîne باش ندفعوا المراجعه. Déjà قادين ال AdSense، قادين الامور ديالها كلها. Alors كلشي دابا مقاد. Alors غنمشيو غير هنايا ونديرو apply now، نديرو apply now ان شاء الله. انتم كتشوفوا عندنا ثلاثة الخطوات. الخطوة الاولى review base terms، يعني انك تقبل الشروط، يعني تشوف الشروط ديال اليوتيوب الى اخره. واخا ما كنقراهمش كنديرو accept base terms وكنديرو accept terms. Okay، دابا المرحلة الاولى دوزناها، غندوزو المرحلة الثانية وهو sign up for AdSense for YouTube، يعني غنقوموا بربط الحساب AdSense باليوتيوب باش ان شاء الله هو اللي غادي نستلموا فيه الدفعات، هو اللي غنقادو فيه المسائل الدفعات الى اخره. So هنايا كيعطونا انه واش عندنا déjà compte AdSense ولا لا، ولا غنكريو واحد جديد. Alors نقول لي بانه yes، I have an existing AdSense for YouTube or AdSense account. صافي، غنديرو continue ان شاء الله. نديرو دابا continue، غنخفي المعلومات كذلك. Alors هنايا غنديرو I have read and accept the agreement، نديرو set up account. Alors هنا فاش نديرو set up account نديرو customer information، غنديرو submit. من بعد ما غنديرو submit ان شاء الله، we are reviewing your information، so غنقول له redirect to YouTube باش ريديريكتينا اليوتيوب، رجعنا اليوتيوب. Alors دابا هادشي اللي علينا دابا حنا درناه. Alors حنا دفعنا المراجعة الى اخره، السيدة قالت لنا تكلفوا نتوما. Alors فهادشي اللي قمنا به، bien sûr هادشي كنديرو مع اي client كيكون ما عارفش. Déjà راكم عارفين الانسان ماشي كلشي كيكون معلم من الاول. Alors حنا كنتكلفوا باش ما يكونش شي غلط وصافي. هادشي امامكم. وعلى فكرة ان هاد السيدة حققنا لها هاد الشروط كاملين غير في يومين، غير في يومين، 48 ساعه. Alors هنا in progress، صافي. دابا غادي يرجعوا لينا هذاك الشيء، المعلومات، ومن ورا هاد in progress تولي حتى هي done، بحال هادي done، تولي done وغادي دوز ال review. بلاصة ال review هذه كيتكلفوا بها ال support بوحدهم. يعني حنا دابا سالات المهمة ديالنا فقط، دابا غير غادي يراجعوا القناة ويقبلوها، والله يسخر الامور ان شاء الله. رجع لكم من بعد ما يقبلوا القناه. بعين صفحة بوستلاكس، رجعنا لكم من بعد ما تحققت لنا la chaîne المراجعة ديالها وتقبلت في المراجعة والان اصبحت مفعله الدخل. فالان ندوزو من بعد نوريكم التاريخ اللي هو 13 شهر 2 2026. غادي ندوزو la chaîne، غندرك غير اسم الله يخليكم. ها هي la chaîne عندكم، نفس السمية الى اخره. كيطلع لكم هنايا congratulation والاسم ديال la chaîne هنايا كيف ما كتشوفوا. نديرو let's go هنايا، نديرو let's go باش تطلع لنا الواجهه. Voilà، كيقولوا لك هنايا بانك you are a partner of YouTube، you are YouTube partner، بانك شريك ديال اليوتيوب دابا حاليا، وان la chaîne ديالك مفعله الدخل الى اخره. ها انتم كتشوفوا بلاصة ال monétisation كيفاش ولات، هكا كتولي عندنا من بعد ما كتقبل لنا la chaîne المراجعه. Alors بوستلاكس المصداقية ديالنا راه باينة وواضحه، ما كنحتاجش نبقى نكثروا الهضرة بزاف. اللي خاصتو شي حاجة انا راه الاشاره. حنا كيف ديما عندنا ال qualité وماشي ال quantité، فاللي خاصتو شي حاجة مرحبا، يتفضل على الراس والعين، يلقى احسن service وبثمن اللي raisonnable، ثمن رخيص ما عندناش. والسلام عليكم، الى اللقاء مرة اخرى ان شاء الله.